السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا عندي المقادير، واللي هما مقادير تاع اليوم هو الخبز التركي. ان شاء الله حنتوك نشاركوا معكم خصوصا بمناسبة شهر رمضان الكريم. خبز تقدموه مع شوربة، تحبوا تسحروا به، يجي هايل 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 يا البنات. اتبعوا معايا الوصفة. الأول حاجة نبداو على بركة الله. عندنا هنا كاس حليب وكاس ماء دافئ، وهنا دوك نعمرو نص كاس زيت، مغرفة كبيرة خميرة تاع الخبز، ومغرفة سكر كبيرة، وفارينة، وطبيعة الحال الملح. دركا نبداو بالسوائل اللي هي نبداو نفرغو اول حاجة كاس حليب يكون دافي، ونزيدو كاس ماء دافي، ونفرغو معاه خميرة تاع الخبز ومغرفة سكر، ونخلطو هادو مع السوائل كاع مع بعضهم مع الخميرة باش يتجانسو مليح مليح. داتيك نديرو نص كاس زيت، نص كاس هكا، نفرغو ونزيدو نخلطو معاه. نبداو نضيفو الفارينة ونديرو مغرفة صغيرة تاع الملح. انا نديركم بالمقادير باش تعرفوا. قيس هكا الملح parce que كاين يحبوا مازال مبتدئات ما يعرفوش كيفاش يديروا هكا الملح غير باش قيس مغرفه صغيرة. نخلطوا كلش الفارينه. نبدا هنايا كنت سرعت في الفيديو parce que كنت قاعدة غير نزيد نضيف في الفارينه كيما راهو كتشوفوا. هنايا نقعد غير نزيد الفارينه ونحرك، نزيد الفارينه ونحرك حتى تلايم معايا العجينة كما كتشوفوا. هنايا خلاص كنت كملت عجنتها، هاي لك شوف الشكل تاعها كيفاش توليت طرية هكايا، ونخليها ترتاح لمدة نص ساعة ونعاودو نرجعوا لها. شوفوا هنا بعد ما خمرت لي العجينة، شوفوا ما شاء الله كيفاش طلعت، كيفاش راهي، الله يبارك. لازم تكون كيما هكا. دوكا نروحو نديرو الزيت في يدينا ونقسمو العجينة على زوج ونديروها على نبداو نحلوها في سنيوه كيما راكم تشوفوا. درت يديا في الزيت، ما عليك. شوفوا العجينة ما شاء الله، شوفي كيش هي يخرجوا البنان بالفقاعات، عفوا ما شاء الله. هكا نمسح هكا، شفتوا الله يبارك العجينة راهي ارتاحت ما شاء الله. كما راكم تشوفوا حطيت العجينة هنا في السنيوه، خليت العجينة ترتاح واحد 5 دقائق باش تجيكم سهلة في الحلان. كنت درت الزيت في يديا ونبدا نحل دركا العجينة تاعي. تخلوها واحد سنتيمتر هكاك في العلو تاعها ولا 2 سنتيمتر. كاين الناس parce que يحبوا البابا خشينه داخل في الخبز، وكاين لا يحبوا يديروها خفيفة كما كنت تشوفوا. هنا بعد ما حليت العجينة نخليها ترتاح شوية واحد 5 دقائق. رمضان ليتك دوما قريب. هاوليك بعد ما طاب معنا الخبز يا البنات، شوفوا كيفاش جا هايل ما شاء الله، جا محمر كيما يحب الخاطر. هاي لك هنا قسمته لكم باش تشوفوه من الداخل كيفاش يجي، جا خفيف هش. رائع. تقدروا تقدموا الخبز هذا مع شوربة ولا تاكلوا به جواز، même تسحروا به في السحور كيما تحبوا. هنا ما تنساوش ديروا لي j'aime على la vidéo، تشتركوا في القناة وديروا لي commentaire. هذا ما كان البنات، مع السلامه.